مرحبا جميعا، اسمي زين جيم aka زينامنا. بعمل هذا الفيديو mainly لسببين. اول سبب هو مبدئيا للشخص اللي بده يعرف شو عم بيصير بلبنان والاعلام they're not showing enough، مش عم يفرجوا كفايه. وتاني سبب بقوله باخر الفيديو، رح اختصرها قد ما فيي لانه بدي اوصل على اخر نقطه which is the most interesting، اللي هو اكثر شيء لافت للنظر. شو صار؟ لبنان فيه فساد، وتقريبا الفساد وين ما كان، فساد بالجامعات، فساد بالمؤسسات، فساد بالحكومة، وين ما كان في فساد. وانت اذا كنت لبناني الطريقة الوحيدة تنجح لازم يكون عندك واسطة، لازم يكون عندك معارف. no way الدولة تساعدك، no way. شهر لورا قرروا اصحاب محطات البنزين يضربوا، اللي ادى للشعب شوي بانيك تا يروح يعبي بنزين ما يكون في بنزين. هيدا مدة تقريبا يومين للشعب بانك على الموضوع. قطع الجمعة من بعدها اصحاب الافران الخبز قرروا يضربوا كمان. الجمعة لقدام كمان صار في حرائق بأكتر شيء mainly بالشوف وبعدة مناطق غير. يعني هلا خلص اللبناني وصل على مرحلة بده هالنكزة تيطق، وهالنكزة صارت. طلع خبر انه بده يحطوا ضريبة على واتساب كولز. خلص على هاللحظة لبنان ما قدر يتحمل بقى، هون طق. وقتها بلشت ثورة لبنان نهار الخميس 17 اكتوبر 2019. شو عم بيصير؟ اول يومين it was very spontaneous. الشعب نزل على الطريق and it was amazing. كان منظر مخيف. عندك تقريبا ملايين من العالم، ملايين من اللبنانية نزلوا على الشوارع تا يتظاهروا على الفساد وبدهم اسقاط الحكومة. رح امشي شوي اسرع بهيدي التايم لاين لانه بدي اختصرها توصل على اخر نقطة. هذا الضغط اللي عملته الثورة ادت للحكومة انه تقعد سوا وتطلع ورقة الاصلاحات اللي قال عنها سعد الحريري. المتظاهرين ما قبلوها، ما انبسطوا، بدهم اسقاط الحكومة. خلص هن بدهم اسقاط الحكومة، وبهالورقة الاصلاحات ما في اسقاط الحكومة. ايام لقدام طلع رئيس الجمهورية تيحكي واقترح انه يجي وفد من المتظاهرين يجوا لعنده ويقولوا له انا بدي هيك بدي هيك بدي هيك. كمان ما مشي الحال، المتظاهرين بدهم اسقاط الحكومة. ايام بعد لقدام السيد حسن نصر الله عمل سبيتش، عمل خطاب على التي في تا يعطي تقريبا خلاصة لهيدي الثورة وشو عم بيصير وشو رح يصير. هلا كل شيء ديتيلز بقية اللي هن المشاكل، القواص، حرق الدوليب، تسكير الطرقات، الاوتوستراد، ترانسبورتيشن، نوصل باخر الشهر ما معنا تنقبض لانه مسكرين البنوك، لانه هول كلهم you could check them out from your end. لانه النقطة اللي بدي اوصل لها هو التالي، الخطة الاكبر. عملت شوية ريسيرش ووصل لي لينك كمان من حدا بفرجي عن الريفولوشن اللي صاروا، ثورات اللي صاروا من قبل بالجزائر، بمصر، بتونس and other countries. حضرت فيديو للريفولوشن تبع الجزائر. هذا الفيديو بفسر انه الثورة صارت بالجزائر كانت ثورة مخططة. كان في حدا ماسك هيدا الثورة وعم يتحكم بشو عم بيصير بهيدي الثورة تيقدروا يوصلوا للهدف اللي بدهم يوصلوه، اللي هو mainly اسقاط الحكومة. حسب ما فهمت وحسب الريسيرش هيدا الحدا هن الأبطور. أبطور a political organization in Serbia from 1998 until 2004. It is in its initial period from 1998 to 2000. أبطور began as a civic protest group, eventually turning into a movement. One of its strategies is to conduct a revolution, a non-violent revolution تقدر تسقط الحكومة وتشيل any political influence. عملت ريسيرش بعد أكتر عنهم الأبطور وشو الاستراتيجيز تبعهم، وحسب الفيديو تبع اللي حضرته بهذا بالثورة اللي صارت بالجزائر، اللينك رح حطه تحت. بالفيديو رح اجرب احط النقط اللي صاروا بالجزائر يلي هن صاروا exactly بلبنان. يمكن هيدي it's an any revolution وبتصير مع الكل which is very normal، ماشي الحال. طب عملت ريسيرش اكتر عن أبطور وحضرت كمان another فيديو كمان رح احط اللينك تبعه تحت بالديسكريبشن. هو تقريبا انترفيو مع one of the founders تبع أبطور اللي هو اسمه بوبوفيتش. How many countries you were working with that after this?
We worked with 37 countries after the Serbian Revolution. We had a successful 5 revolutions now before Middle East. And this is Georgia, Ukraine, Lebanon, Maldives, and now Egypt and Tunisia, and the list will grow. One of the tricks is making everybody busy. You want people to be dressed in a similar clothes. You want people to sing because songs make them work together. You won't have drums there who will give the rhythm to your march. You want whistles, you want music, you want fun. This is a very important part. فالفكرة من هذا الشيء انه صارت واضحة أكثر انه الثورة منا عفوية بقى. It's something that's planned. حدا عم بيسيطر على هذا الشيء، حدا عم بمول هذا الشيء. وتاني سبب ليه عم بعمل هذا الفيديو لأنه بدي أجرب وضح للعالم وللعالم اللي عم ينزلوا يتظاهروا ليه عم ينزلوا يتظاهروا. بعتقد واضحة الهدف انه هو اسقاط حكومة مثل ما هي، بس ليه؟ ومين بده يجي محلها؟ هذا السؤال كمان بدنا نسأله. هذا مش انه شيء منيح او شيء مش منيح او شيء بخوف او شيء مش بخوف، بس هذا is for you to be aware عن شو عم بيصير. يعني نحن شقفة صغيرة from a big plan. هاي الشقفة نحن شقفة صغيرة من a big plan. منتهيين بالمشاكل اللي عم بيصيروا والقواص اللي عم بيصيروا وكل هول المشاكل الفرافيط، بينما في حدا من فوق عم يلعبوا تشس. مين بده يربح لبنان، مين ما بده يربح لبنان. يمكن امريكا بدها النفط بلبنان، يمكن بدها الاستراتيجيك لوكيشن تبع لبنان، يمكن ما خص امريكا، يمكن عمرت هيدي البيس تبعهم بعوكر هيك فرجه، يمكن تسقط الحكومه، يمكن تجي امريكا وتساتل هون بلبنان وتحسن لبنان، يمكن ما تحسن لبنان، يمكن تفوت مع اسرائيل، يمكن ما تفوت مع اسرائيل، مين بيعرف؟ الله يعلم مين بيعرف. شو رايكم؟